وجه الخير، صباح النور، صباح الورد وصباح الياسمين وكل حاجة زوينة في حياتنا وحياتكم. هنا شاركت معكم الجبادور ديال المهدي والبارفم ديالو. تشوفوا الفنيكش ديالي كبير ولا راجل يا خوتي. اي والله شوفوا ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن على العزيز الغالي ديالي، ديال قلبي، الكبده ديالي. ايوا تنتم الله يخليكم وليداتكم ويا ربي الحبيب ويعطيهم النجاح في الحياة ديالهم. انا شاركت معكم هذا المخور ديالي اللي كنت شريته من القصر كبر. الصراحة كنت شريت ثلاثة، واحد شاركته معكم ديك الخطرة في وهذا، وباقي واحد اخر. المهم عملت الريحة ديالي، هذاك التويشيات اللي كنعمل انايا، الكريمة، المسكره، الكيكار، البارفام. كما كتشوفوا هنايا صافي ولبست عليا وكنصاوب الزيف. ايوا نعمل لا نعم سيدي باش ندخلوا الكوزينة ونوجدوا الفطور ديالنا. وكنتمنى تقبلوا عليا ودعوا معايا وانا ندعم معاكم. ممكن نشارك معكم القطط راه صعيب الحال مني ما كيكون عندك اللي يصور لك، ولكن كنتقاتل وكنعمل الجهد ديالي باش ان شاء الله نعمل شي حاجة تكون زوينة. والله يكمل عليا وعليكم وعلى الامة الاسلامية يا ربي. نقول لكم عيد مبارك سعيد، تهلاو ليا في راسكم، ما تنسونيش من اللايكات، ال partage، والله يسهل اموري واموركم. الحباب ديالي هنايا وجدت الفطور، لبسنا انا والمهدي مشاو للجامع ومحمد وابراهيم، وانا بقيت كنطيب الفطور. ايوا وسميتو عملت هنا الخليع، سخنت الخبز. ايوا صافي هذا هو الفطور ديالنا نهار العيد متواضع. كنتمنى ال partage واللايكات من هذا الفيديو ان شاء الله يا ربي باش تطلع القناة شويش. كنتمنى تنتم تكونوا عيدتوا بخير وعلى خير ومزيانين في احسن الظروف يا ربي الحبيب، نتوما واللي عزيز عليكم. الله يسهل علينا جميعا يا ربي الحبيب. هنا كنحط الفطور، الدراري عيطت لهم كانوا قربوا يجيو. ايوا وتجمعنا وفطرنا والحمد لله، الحمد لله على كل حال. كملوا الفيديو حتى الاخر، ما نساونيش من التعاليق المزيونه ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف، بسلامه. كملوا الفيديو حتى الاخر. السلام عليكم الخوت الخواتات، كاملين لاباس عليكم؟ بخير هانيين، كلشي مزيان، صحتكم لاباس؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير والصحة جيدة يا ربي يا الحبيب. نتوما واللي عزيز عليكم كنقول لكم عيد مبارك سعيد، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة والرزق والتيسير، كل حاجة زوينة ان شاء الله يا ربي يا الحبيب. المهم كنهضر وكنتنهج. المهم هذا هو الفطور ديالي المتواضع. هنايا زورت الطويلة وباقا الصراحة باقا هاجر باقي ما دخلت هي والمهدي مشى يعاونها يهز معاها. شحال نقول لكم والله العظيم ملي كنكونوا كمجموعين كيكون واحد الفطور يا سلام يا سلام. انا هنا وجدت المسمن، ولكن من 4 الصباح وانا فايقه. والله العظيم جمعت الدار ونقيت وهذا وعجنت تسغت المسمن. المهدي تشهى ليا ال pannekoek، عملت ال pannekoek ولكن ما جات ديك 8 كنت ساليت كلشي وجدت راسي وصليت انا صلاة العيد ولبست الحويجات ديالي، وبقيت ديك الساعات كنعمر في الطابله حتى وصلوا لي ذاتي وفطرنا. وهنا كنقول لكم عيد مبارك سعيد، ما تنسونيش من اللايكات ديالكم زيونا في حالكم والتعاليق وال partage الفيديو، وعاونوني في هذه القناة ان شاء الله يا ربي باش تزيد تكبر بكم نتومايا. ان كلشي من المتتبع، يعني الفيديوهات ديالي كما كتشوفوا محترمين، يعني كنشارك معكم اليوميات ديالي، ما كاينش زعما قلة الحياة ولا المعيور ولا يعني الفيديوهات عاديا. هنايا كنقيس اخوتي الخليع، اش غنقول لكم، انايا مدمنه على شي حاجة سميتها الخليع وكنحماق عليه كنحماق عليه. هاد المرة ملي مشيت للمغرب والله العظيم الا قلت عنده يقدر ما ندي حتى شي حاجة، والخليع ضروري خصني نديه. ايوا شريتو جبتو، كنت خايفة الصراحة يلوحوه لي في الطيارة، ساعة الحمد لله دوزوه لي. هادو هما الماكلة اللي عدلتها هاجر، عدلت هذا تشيكس كيك ولا اش كيقولوا له، وعدلت هذيك الكنافه معمره بالكريمه، وعدلت الرغيفات مقليين وما مرشوشين باللوز، يعني معسلين. ايوا صافي وتجمعنا على الطبيله ديالنا. ابراهيم الصراحة كان خدام، جا البارح معطل، حيت كيكون عنده ال poste ديال العشية كيجي تان ديك من الليل معطل، كيصبح ناعس باش عاوتاني في العشية تيخدم. ايوا صافي فطرنا غير حنا بربعه بينا، وابراهيم تان ديك الوحدة اتفق على خاطرو، عاد صلى الظهر وجا ديك الساعات فطار، وخرجنا مشينا دورنا عند الحباب وشفنا الجارات ديالي القدامين مساكن، تحياتي ليهم عزازين وغاليين على قلبي. كاين اللي لقيناه في الدار، كاين اللي ما لقيناهش، اللي ما لقيناهش في الدار كنطلب منهم السماحة والله العظيم. ايوا اللي تلاقيتهم وجلسنا وفوجنا وضحكنا وشفنا الحباب وشفنا العزاز الغاليين. كنتمنى تنتوما يا زعما دازنا نهار مزيون مع اصلا مشمش والله العظيم الا تجمعنا هكا في الصباح فطرنا وبقينا هكا شوية هذا، عاوتاني خرجنا درنا على الحباب، يعني النهار كيدوز زوين ما كتحسش بالقنطه ولا شي حاجة. ايوا رجعنا عاوتاني وجينا العشيوه ديالنا. دابا نشارك معكم الفيديو ان شاء الله. تعشينا وقصرنا عاوتاني مع وليداتي الله يخليهم لي، واللي عنده شي وليدات ربي يخليهم له، واللي ما عندوش الله يرزقه بالذريه الصالحة. هنا عامله السفوف، الزيتون، شوية ديال المكسرات، الطبسل ديال الحلوى، جوج طبسلات عدلت الزليجه والاخرى هكا منوعة. واخا الصراحة الفران كان عندي ما مهم، الفران شوية تيشوط ليا. كما كتشوفوا هذه الطبيله ديال المتواضعة، كنتمنى تقبلوا عليا وقبلوا على الجبلية باللي كان ماشي ضروري بنادم ديك الزواق، كما خلوها الزواق والنفاق، حنا الزواق بدون نفاق الحمد لله والشكر لله. انا عدلت البرد داتاي وانا عدلت الكاس القهوة، ولكن صراحة ما شربتوش مع الخليع، شربت غير اتاي. كما كتعرفوا اتاي راه كيكون زوين مع الدسم. هنا ضحكنا والله العظيم الا ضحكنا حتى حيت الصوت مع جات التلفازه كانت مجهده، و déjà الفيديو لا حطيته قبل من هذا ضربوا لي ب copyright. يا صافي ودابا حيدت الصوت وكنهضر. تهلاو ليا فراسكم حتى فيديو اخر، بالسلامة عليكم.